والمضمر 12 نحو قولك ضربت وضربنا ضربت وضربنا وضربت ضربت وضربنا وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضرب ضربتم وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضرب ضربت بعدين ضربت. ايوه هو قال كده ضربت وضربت. نعم نعم. وضربتما وضربتم وضربتن وضرب وضربت وضربت وضربوا وضربنا. باب نائب الفاعل وهو اسم المفعول الذي لم يفرق معه فاعل. فإن كان الفعل ماضيا ضم أوله كسر ما قبل آخره، وإن كان مضارعا ضم أوله وفتح ما قبل آخره. نعم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن أبي الروم رحمه الله تعالى: والمضمر 12 نحو قولك ضربت وضربنا وضربت وضربت وضربتما وضربتم وضربتن وضرب وضربت وضرب وضربوا وضربنا. باب نائب الفاعل وهو اسم المفعول الذي لم يذكر معه وهو الاسم المفعول الذي لم يذكر معه فاعله. فإن كان الفعل ماضيا ضم أوله وكسر ما قبل آخره، وإن كان مضارعا ضم أوله وفتح ما قبل آخره. نعم. تفضل اقرأ يا شيخ. أحسن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه التحفة السنية أحسن عليك، في تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: وأما الألف فتكون علامة للنصب في أسماء الخمسة نحو رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. وأقول قد أربت بما سبق الأسماء الخمسة، وشرط إعرابها بالواو رفعا والألف نصبا والياء جرا. والآن نخبرك بأن العلامة الدالة على أن إحدى هذه الكلمات منصوبة وجود الألف في آخرها، نحو احترم أباك وانصر أخاك وزوري حماك. صفحة كم؟ الصفحة 35 37 يا شيخ. في الطبعة الثانية 92. لا هذه نكتب مع الشيخ. نعم النسخة نفسها مع الشيخ. لكن في 38 الآن يا شيخ. قرأنا 37 ونظف فاك ولا تحترم ذا المال لماله، فكل من أباك وأخاك وحماك وفاك وحماك ابن حماك يا شيخ. يقالون الزوري حماكي. نعم. الجملة مثال الجملة يا شيخ. قالون والزوري حماكي ونظف فاك في صفحة 38 يا شيخ. نعم. وذا المال في هذه الأمثلة نحوها منصوب ونحوها نعم ونحوها نعم ونحوها منصوب لأنه وقع فيها مفعولا به، وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة. وكل في هذه الأمثلة ونحوها صح. أنا قلت كده يا شيخ. نعم. ما تبغى. نعم. أحسن الله إليك. وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة، وكل منها مضاف وما بعضه القاف والمال مضاف إليه، وليس للألف موضع تنوب فيه عن الفتحة سوى هذه الموضع. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما الألف فتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة، نحو رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. قلنا بأن الفتحة هي العلامة الأصلية، وينوب عن الفتحة الألف، وذلك في الأسماء الخمسة. والأسماء الخمسة هي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال وذو يعني. فهذه الأسماء الخمسة إذا جاءت منصوبة فإنها تنصب بالألف، فتقول رأيت أباك وأكرمت أخاك. وكذلك أغلق فاك، بمعنى الفو، بمعنى إيش؟ الفم. الفم الفو إذا لم يكن فيه ميم، حيث الميم منه بان، يعني لا تظهر الميم في الفو، فإذا ظهرت الميم فتصير فم، فتعرب بالحركات. أما الفو فهو الفم، وهو يعرب إعراب الأسماء الخمسة إذا لم يكن فيه ميم، فتقول أغلق فاك. وذو التي بمعنى إيش؟ صاحب، وإن كان ذو عسرة فناظرة إلى ميسر، يعني صاحب عسرة. قال الشارح هنا: لا تحترم ذا المال لماله، فهنا ذا وقعت منصوبة، لا تحترم ذا المال لماله وقعت منصوبة، وعلامة نصبها الألف نيابة عن الفتحة، لأنها من الأسماء الخمسة. فهذه الألف في هذه الأسماء الخمسة نابت مناب الفتحة، فنصبت الأسماء الخمسة بالألف نيابة عن الفتحة، والتي ينوب عن الفتحة. وليس للألف في غير هذا الموضع، وهو موضع الأسماء، نصب الأسماء الخمسة. الألف لا يقوم مقام الفتحة إلا في هذا الموضع، وهو الأسماء الخمسة كما سبق. نعم، في سؤال؟ في سؤال؟ نعم، نقرأ التطبيق. نعم. 13 يعني. إيه. ايه ايوه جعلت امه اسماعيل. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وجعلت أم إسماعيل ترضع إسماعيل وتشرب من ذلك الماء. صفحة كم؟ صفحة 12 يا شيخ. نعم. وجعلت أم إسماعيل ترضع إسماعيل وتشرب من ذلك الماء حتى إذا نفد هذه أيوة. حتى إذا نفد ما في السقاء عطشت وعطش ابنها. نفد ولا نفذ؟ نفذ. ها؟ نفد. الذال. نعم. بحثتها؟ نسيت. لا بحثتها البحث الأول، ما لقيت. أذكر ذيك المرة بحثت أكثر من قاموس، بس يعني ما صورت إلا واحد بس اللي هو المعاني. نعم. طيب كمل. وجعلت تنظر إليه يتلوى ويتلبط فانطلقت كراهية أن تنظر إليه فوجدت. إذا كلفت بحث فاكتبه يا عزيز، لا تعتمد على الحفظ. اكتب ما يراد منك من البحث. حتى الآن نفذ ما يعني تميت البحث فيها. ارجع القواميس شوف هل نفذ معاجم من نفذ تأتي بمعنى نفذ حتى إذا نفذ ما في السقاء. نعم. حتى إذا نفذ ما في السقاء عطشت وعطش ابنها وجعلت تنظر إليه يتلوى ويتلبط. انطلقت كراهية أن تنظر إليه فوجدت الصفا أقرب جبل في الأرض يليها فقامت عليه، ثم استقبلت الوادي تنظر هل ترى أحدا فلم ترى أحدا، فهبطت من الصفا حتى إذا بلغت بطن الوادي رفعت درعها، ثم سعت سعي الإنسان المجهود حتى جاوزت الوادي، ثم أتت المروة فقامت عليها ونظرت هل ترى أحدا فلم ترى أحدا، فعلت ذلك 7 مرات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلذلك سعى الناس بينهما. حسبك. نعم. وقفنا. ذلك يا شيخ في صفحة 9. نعم. 9. نعم 9. وش وين؟ السطر 13. مرقده ثم بعد نعطنا ذلك السطر 13. نعم. اقرأ شوي. وفي الغد رجع عبد المطلب إلى مرقده ذلك عله يجد لذلك الحلم تفسيرا. ايه. وفي الغد وقفناه. لا ذلك يا شيخ بعد مرقده إلى مرقده ذلك. طيب وش ذلك يا عبد العزيز؟ ذلك اسم. كيف عرفت؟ اسم ايش؟ اسم إشارة. اسم إشارة. لم يصلح معه دليل الاسم ولا دليل لا. أيوة. من يجيب؟ وشو؟ مثل من ذلك يدخل حرف الجر. من ذلك. نعم. ذلك اسم إشارة. نعم. عله. عبد المجيد عله. شلون؟ يعني ما يجي
طيب ماذا نقول؟ يعني حرف. ايه تفضل. كيف عرفت؟ ايه لعله. جيد. وين علامة الاسم في لعله؟ أين علامة الاسم في لعله؟ اللام. هي فائدة انه تصير عله يمكن يرجو. ايش؟ عله يعني من الرجاء عله. هي ناسخة يا شيخ، هي نفس اقرب الاسم. ناسخة من أخوات ليتى. ليتا هي أم. ليتى لا، لعل كلها نفس لا. إن هذا يقصد عبد العزيز يا شيخ. لعل هذه. أيوة. ليتى ولعل. نعم أحسنت عبد العزيز. لكن اللام هنا عبد العزيز أنت، اللام هنا لعل هل حرف؟ لا، أول شيء عله هنا، عله ولعله، هل هما بمعنى واحد عله ولعله؟ الأصل لعله. لعله لام توكيد. لعله هي الأصل، لكن قد تحذف مثلا تحذف تخفيفا يعني. أنا إبراهيم يقول توكيد اللام. يا شيخ هم الحين عبد العزيز أنتم لخبطتونا والله. بس ايش؟ عبد العزيز يقول اسم. هو أدخل عليها أيام. لا حرف يا شيخ. يعني لعله انا اشوفه كانه رجوه. يعني إيه لعل ترجي من يعني هي فعلا. إيه. هو شيخ الناسخ فعل أفعال وحروف. طيب هل هذا فعل ولا حرف؟ هذا حرف يا شيخ. طبق حرف. طبق حرف. طبق ما عرفت من علامات الاسم والفعل والحرف، وكذلك ما يعرف الاسم والفعل والحرف. الاسم ما دل على معنى في نفسه ولم يقترن بزمن، والفعل ما دل على معنى في نفسه واقترن بأحد الأزمنة الثلاث، الماضي والمضارع والأمر، يعني الحاضر والمستقبل، الماضي والحاضر والمستقبل. والحرف ما ليس له علامة أو ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. فهنا لعل هل يقبل علامات الفعل أو يقبل علامات الاسم؟ لا يقبل. ننظر نتأمله. ما يقبل، بس انها تجي كلمه يعلي الى شيء. اما علامه الباقيه ما يقبل، باقت علامه الاسم وعلامه. ايش تقول عبد المجيد؟ ما يقبل عشان هو حرف. ذكرت طيب عبد العزيز يقول اسم. لا زلت الآن تقول اسم عبد العزيز ولا غيرت رأيك؟ ممكن عشان شوف بينه وبين حق انه واخواتها حق لعل انه لعله اضحى. اي بس حروف، كلها حروف. كلها حروف. كلها حروف. لا ما بكل حرف. لا لا عبد العزيز فكر ان اللام حرف جار، لام حرف جار ثم العله اسم المجرور يعني. عبد العزيز يقول لام حرف لعل، تقول لام حرف، ابو ابراهيم يقول لام تأكيد. عندنا الآن أقوال. هي كلها كلمة لعله بمعنى قد جاي، ذلك قد يجي. يعني
لعله يعني ترجي، لا شك ترجي. قد يعلم. لعل الكرب الذي أمسيت فيه، الكرب الذي أمسيت فيه كن من بعده فرج قريب. لعل الكرب الذي أمسيت فيه. نعم. لازم نطبق عليها شوف، ما نستعجل بالحكم حتى نشوف. عله أولا، لعله هي عله. ايوه هذه كلمه. السؤال شيخ، كلمه واحده عله. ايه وش معنى يعني؟ لعل وعل. لا انا اقول الله، قصدي هذا شيخ. الكلمه هذه الان عله يعني كلمه الواحده. السؤال يعني قصده لعله عله. لا ما في لا ما اعرف يعني. طيب إذا كان كلمتين كيف يكون؟ لا انا إيه أنت انا لا اعرف المعنى هذا. جيد جيد. لا أنت قل، إذا قلت تسأل أنه كلمة واحدة، طيب لو كان كلمتين ماذا يصير؟ جزئه. يعني مثل السبب يا شيخ، يعني في الماضي والهاء الضمير، يعني اقول كذا اذا كلمتين يعني. إيه لا، ضمير هنا لعله، الهاء ضمير. انا اقول كذا يعني. الهاء ضمير. ضمير هو الهاء أيوة. ضمير لا شك. أيوة. عل ولعل، الضمير هنا يمكن يقصد ضمير الغائب. يقصد عله يعني أمرضه، أو عله المرض يعني. يمكن عشان تقصد التفريق بينها ايه طيب انا سبب يعني الاله زي أو الاله. عل العلة يعني. انا هذه قصدي يعني. إيه عشان يكون التفريق بينها يعني عله انا قصدي هذا. لعل ولا العلة؟ أو لعل. إيه سياق لعل. عله بمعنى ايش؟ عساه. عله لا، المعنى الثاني اللي أنت ذهبت إليه اللي هو أمرضه. العلة، يعني عله يعني سببه. ما يصير عله، يصير أعله. أعله. ما تصير عله، لكن يمكن يصير أعله يعني بمعنى، لكن عله عل تأتي فعل عل. عل يعل بمعنى أسقاه مرة بعد أخرى. أسقاه ماء، يعني أسقاه الماء مرة بعد أخرى. هذا عله. بس هل هي هذه يعني يريد هذا المعنى؟ لا. وإنما يريد لعل، فحذف اللام، تحذف اللام. لعل. فهل لعل هذه ما نوعها؟ هل هي اسم أو فعل أو حرف؟ حرف. نعم. لأنها لا تقبل دليل الاسم ولا دليل الفعل. نعم. طيب. نعم. إذن عله حرف. طيب. وهي لعل بس حذفت اللام منها. يعني أصل لعل أي مثل لو قلت وفي الغد رجع عبد المطلب إلى مرقده ذلك لعله يجد، يعني هذا استقر معه. أي نعم. خواتنا نعم ناسخ. طيب إذن الحاء هنا اسم لعل يا شيخ. الضمير اي نعم. ويجد جملة يجد خبرها. نعم. يجد. نعم. يجد الجملة كلها تكون يجد لذلك الحلم تفسيرا. طيب الضمير ما إعرابه؟ الضمير خبر.
أيهم؟ ما هو اللي ما هو اللي خبر؟ الاسم هو الضمير، اسمه لعل الضمير الهاء، وجملة يجد واقعة في الخبر، واقع خبر. طيب يجد ما تكون عبد العزيز يجد فعل. كيف عرفت؟ يقبل علامة الفعل. من علامات الفعل ايش؟ قد، يعني يقبل قد يجد. طيب ما إعرابها؟ يجد خبر ايش؟ لعل. لا، ما يصير خبر، ما تعرب خبر. يجد فعل مضارع، تقول فعل مضارع ايش؟ مرفوع، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، لأنه لا يسبق بناصب ولا جازم. لعله يجد لذلك الحلم أو الحلم تفسيرا. ثم تقول بعد ذلك وجملة يجد واقع خبر، لأن يجد لا تصح أن تعرب هي خبر يجد، إنما الجملة موقع الجملة موقع الخبر. طيب لذلك أين الفاعل يجد؟ الفعل لا بد له من فاعل، الفعل لا بد له من فاعل. طيب مستتر. ضمير مستتر تقديره هو. يعود على من؟ عبد المطلب. على عبد المطلب. ضمير يعني لعله يجد هو، يعني يعود إلى عبد المطلب، فيكون الفاعل ضمير مستتر. نعم. لذلك جر ومجرور اسم ذلك ايش؟ إشارة، مثل اللي سبق مرقدي ذلك، وسبق بحرف الجر، فهو في وقع في محل جر. شيخ، موضع اسم الإشارة الأول إلى من قضيه ذلك، وش يكون إعرابه؟ توكيد يعني. إلى مرقدي ذلك، لا ليس من ألفاظ التوكيد ذلك، هذا اسم إشارة. شو يصير؟ يصير ايش؟ ذلك. بدل إيه؟ نعم. طيب لذلك الحلم. أيوة، الحلم لمن عند؟ أيوة يا نوح، الحلم اسم. كيف عرفت؟ دخول الألف واللام. طيب تفسير عبد المجيد اسم. كيف عرفت؟ لأنه في علامة التنوين، وفيه التنوين، والتنوين من علامات الاسم. ما إعرابها تفسيرا؟
مفعول به ليجد، يجد تفسيرا. طيب بعده وما. أيوة عبد العزيز. ما اسم. كيف عرفت؟ آه، مثلا يا شيخ إنما. أيوة إنما بمعنى معناه إيش؟ يسبقها ناصب، تكون في محل نصب، مثل إن الذي، بمعنى إن الذي. يعني هنا لا لا يا هذه شيخ، الموضوع هنا فجائية ولا؟ وش هي؟ هنا مو بالموصولة، حرف. حرف ولا اسم ولا؟ حرف. طيب كيف عرفت انه حرف؟ ما قبل علامة لا تقبل العلامة أو لا يصلح معه دليل اسم ولا دليل الفعل. إذن حرف، ما هنا حرف. طيب يكون حرف ناصب يا شيخ. ناصب. أقصد شو اسمها جازم. إيش؟ إيش؟ ما إن غاص هذه معنى، وما تفعلوا خير هذه يعلم الله. شرطية، تعملوا وما تعملوا. يعني شرط. شرط. جوابه إيش؟ أين جواب الشرط؟ حتى سمع. حتى سمع. طيب إذن إن شرطية أيضا. طيب غاص يا نوح. يعني عشان عليك الشرطية يجي ما أخذها هذه حرف وحرف يعني. إيه. مو هي الشرطي. إيش؟ إن حرف ناصب. لا شرط، هذا شرط ما بإن. إن أنزل أي هذه هذيك أن لكن لعل ما فيها إن الشرطية. أي هذه إن الناسخة هذه غير، وهذه إن، ما إن شرطية وتأتي نافية أيضا. ما شو كان عرضه؟ ها؟ ما شو عرضه ما وما حرف. مو أداة شرط يعني ما إن هذا أداة شرط مجتمعة يعني. أي. أيوه. طبعا ما نافية. الموضع هذا ما نافية يا شيخ. إيه. أنا قلت كذا نافية بس إنها تدخل مع ما إن شرطية تصير. تكون جازمة يعني. إيه. نقول أولا ما حرف النفي. إيه. تدخل مع إن فتكون شرطية، ما إن بمقصد، ومعنى الشرط هنا النفي. معنى الشرط النفي. نعم. وش تقول؟ نفس الشيخ ما مثلا ما تفعل من شيء تجزى به مثلا. إيه. تكون هنا بعد في الجملة هذه نافية ولا تكون مصدرية؟
الذي تفعل من فما أدركتم فصلوا. إيه. الحديث ما أدركتم فصلوا هنا مصدرية ولا إيش؟ نعم. ما فالذي أدركتم يعني تختلف، يعني ينقلب المعنى إذا اتصلت بإن الشرطية تصير نفي أو لا، على حسب موقعها. ما هنا نفي، ما إن غاص، وما هم بمؤمنين نفي، وما هم بمؤمنين. فهنا الآن الشرط شو اسمه، الشرط هنا إن الشرطية، وما إن غاص. أيوة، غاص فعل. كيف عرفت؟ قد. طيب، في سباته يا عبد العزيز، في سباته حرف سباته. أي نعم، سباته ايش يصير؟ اسم مجرور. طيب، ما معنى السبات؟ السكون. اي، بمعنى ايش؟ في القرآن في سبات؟ سباتة يعني ايش؟ يعني هو السبات النوم. يطلق على الطويل، يعني المدة الطويلة. طيب، في غير وجعلنا منكم سباتا في القرآن؟ سبات العميق. اليهود يثبتون هذا السبت، نسبة للسبت يعني. ليس هو السبت. المعنى في السبت عند اليهود يعني عدم الحركة. لا، ما هو السبت يعني اللغة، يعني ترجع إلى اللغة يعني عند اليهود وعند غيرهم. لا، قلت مثلا لماذا سمي السبت سبتا؟ أيه. هل هذا السبات؟ نفس الموضوع، هو الذي جعلكم الليل لباسا نعم، سباتا. والقرآن. ايه يا شيخ، هو مو حتى يطلقونها مثلا على، ما ادري المعنى هنا دقيق ولا لا، لكن يطلقونها على مثلا من بعض الحيوانات فترات طويلة تكون في سبات. السبات يعني تكون سبات الشتوي. يمكن 6 أشهر يعني إذا السبات هذا يحتاج إلى أن تعرف يعني عدم الحركة. النائم يعني لا يتحرك الحركة المعروفة، يعني ما نشوف نائم يمشي أو يعني أطلق التغليب يعني. إيه. لا، السبات يعني إنه إيش؟ الركود وعدم الحركة. فجعل الله عز وجل الهجوع والركود في ايش؟ في الليل الناس يهجعون ويستقرون في يعني في فراشهم، فيكون هذا سبات. الهجوم هذا قرأت في الجروب الشيخ، وقال الهجوم هذه مقطعة من النوم يعني. الهجوع هجع يعني ما النوم. نعم. ثم قال السينة هو كله يعني يطلق على النوم يعني، لكن في الفرق المعنى يعني. الهجوم هذا صحيح شيخ، يعني مقطع النوم يعني. الهجوع. نعم. الهجوع. نعم. هجع بمعنى نام. هجع ينام، لكن الفرق هو السينة مقدمتين من النوم، وقال السينة باللغة يعني انواع النوم، يعني انواع النوم هنا. يعني تقول سنة هي مقدمة النوم الخفيف. اي نعم، والنعاس كذلك. والنعاس. ايوه. والهجوع. اي نعم، والهجوع. والسبات. في السبات ما قرأت الشيخ، لكن الثلاثة هذه قرأتها، وقال في فرق يعني. ايوه سبحان الله. السبات شدة النوم. الشيخ مو يعني هل هو مرتبط بالنوم؟ يلا خير ان شاء الله.
نقف على هذا. نومه. خلاص نقف على سبات. ها إن شاء الله. ابحثنا عن سبات يا عبد العزيز، وابحث عن نفذة، اكتبها. أنا قلت أنا أريد أن أنظر، بس مشكلة عندي الطريقة لسان الأعراب هذه. وسبات والكلمة الثانية ما أدري، نفذ. نفذ.